تمكن المكتب المركزي للأبحاث القضائية التابع للمديرية العامة لمراقبة التراب الوطني اليوم الجمعة من تفكيك خلية إرهابية تتكون من 5 عناصر موالين لتنظيم داعش الإرهابي تتراوح أعمارهم ما بين 22 و 46 سنة، وذلك للاشتباه في تورطهم في التحضير لتنفيذ مخططات إرهابية تهدف إلى المس الخطير بالنظام العام. وقد جرى توقيف المشتبه فيهم من طرف عناصر القوة الخاصة التابعة للمديرية العامة لمراقبة التراب الوطني بكل من الدار البيضاء وطنجة تطوان ومرتيل والجماعة القروية أوناغا بإقليم الصويرة، وذلك بعد الكشف عن تفاصيل مشاريعهم الإرهابية انطلاقا من الأبحاث والتحريات التي باشرتها مصالح هذه المديرية. كما أظهرت المعطيات الأولية للبحث أن المشتبه فيهم الذين بايعوا الخليفة المزعوم لتنظيم داعش أبدوا عزمهم تنفيذ مشاريع إرهابية تستهدف منشآت حيوية ومؤسسات أمنية، بالموازاة مع انخراطهم في حملات تحريضية على العنف. في حين أشارت نفس الأبحاث إلى أن أحد أعضاء هذه الخلية الإرهابية والذي يتوفر على دراية في مجال الإلكترونيات قد خطط لصناعة عبوات ناسفة، وقد تم وضع أعضاء هذه الخلية الإرهابية تحت تدبير الحراسة النظرية، وذلك للكشف عن طبيعة ارتباطات هذه الخلية الإرهابية وتحديد كافة مخططاتها ومشاريعها التخريبية. عملية الاستباقية النوعية تعكس يقظة مصالح المديرية العامة لمراقبة التراب الوطني، والتي تقف سداً منيعاً ضد كل خطر إرهابي يهدد أمن المملكة وسلامة المواطنين.